السلام عليكم، واش كتعاودوا بخير هانيين كلشي مزيان. اليوم في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي كيف وعدتكم. غندير لكم واحد الوصفه اللي هي وصفه ما بقيتش مقتصره على البنات بوحدهم. دابا درتها بنات وولاد، وبحكم اننا شويه الحال كنحسوا بالجو سخن. غادي ندير لكم وصفه اللي زويونه واللي تنفع اي واحد، يعني كيف كان بنت ولا ولد ولا كيكون عندهم مشاكل اللي كتكون هي ديال التشقق ديال القدام. هذاك التشقق ديال القدام هي في الاصل هي ديال القديمات، تشقق القدام، ولكن اللي بغى يديرها ليديه بحال في الوقيته البرد. على حساب عاوتاني في الايامات ديال البرد ملي كيكون داك البرد قاصح وهذه كتكون كيولي عندك بحال المشك هنايا الفوق وهذه. المهم اللي بغى يديرها هي راها سهله ومكونات بسيطه وموجوده في الدار، يعني ماشي شي حاجه اللي مكلفه على ان الواحد يديرها، غير يحيد العجز ويديرها، وعندها نتيجه رائعه ونتيجه زعما اللي بالنسبه لي انايا غادي نوريكم. عندي النتيجه فيها على حساب يدي ولا على حساب رجليا، بجوج عندي نتيجه فيهم غزاله. وهي الوصفه كالاتي، خليكم معايا. كيف ما كتشوفوا معايا هذه هما المكونات ديال الوصفه ديالنا ديال اليوم. عندنا هنايا الشمع، انا درت لكم غير جوج شميعات. المهم نتوما غتشوفوا على حساب المكون، على حساب اللي عندكم الموجود، غير هي حيت على حساب انا هذه عندي صغيره، انا غنديرها غير شويه ونخلي كل مره نعاودها حتى هي ساهله. ما يمكنش لك انك تقولي زعما نخليها عندي طوال المده ولا هذه، رغم ان ما كتخسر ما كيوقع ليها والو. هنايا كناخذوا جوج شميعات، انا درت غير صغار، وكناخذوا زيت العود كنديروه معاها على حساب ملي كتذوب. المهم انا غادي نوريكم العمليه من بعد كيفاش تصاوبوها، وغنوريها لكم وهي مصاوبه. وهنا كناخذوا العكر الفاسي كنديروه معاهم، شويه كيعطيها الكولوراسيون، ومنها حتى كتعطينا حتى هي كيكون هكاك لونها مفرز. وإلا بغيتو شي ويل اسونسييل تقدروا ديروه ديال اي ريحه بغيتو نتوما ولا اي نسمه بغيتو، اللي بغيتو نتوما تقدروا ديروه، ولكم الاختيار. هنا كيف ما كتشوفوا معايا هرست هذوك الشميعات ودرتهم هنايا في هاد الكاسرونه باش غادي ندوبهم. ودرت هنايا بحال معلقه الزيت، هذاك الشيء حيت لقيتوني بديت انا دابا عاد بغيت نكمل لكم شنو غندير. بحال درت معلقه صغيره زيت العود، غادي نزيد معلقه كبيره بحال معلقه ونص، وهذاك الويل اسونسييل اللي بغيتو نتوما على حساب غير الريحه حتى تسالي، وعاد تقدري انك ديريه، يعني ما عندكش مشكل انك ديري دابا ولا لا. وهذا حتى هو حتى الاخر، خليكم معايا. ودابا البنات من بعد ما ذوبنا هذاك الشمع غنحيدو هذوك الخيوطه ديالها. على فكره البنات، هذاك الشمع اللي ذوبت انايا اللي وريتكم في قبل ما كفانيش، يعني ماشي ما كفانيش، وانما انا وريتكم غير الطريقه. يعني هذيك المعلقه ونص غديروا معاها 4 ديال الشمعات ولا جوج كبار، جوج كبار من الاحسن، جوج شمعات كبار. هذاك هو القياس ديالها، نخليوها حتى تبرد. بالنسبه لهذاك الويل اسونسيال اللي قلت لكم، هو كديروه غير كيبدل هذيك الريحه ديال كيف قلت لكم ديال زيت العود. دابا غادي ندير بحال غير القياس اللي غادي يلون ليا كيف كتشوفوا. معايا دابا هنايا بحال معلقه صغيره، معلقه صغيره هو الاحمر. انا كنتسنى دابا على ما يبرد ونتلاقاو في الشكل النهائي ديال الوصفه. داك البرودوي اللي كنت قلت لكم في لا فيديو اللي كان قبل، اللي كنت درتو شحال هذه ديال لي برودوي ديال ماي واي، هو كان هذاك البرودوي ديال كعب غزال اللي كيدار للقديمات، هو رائع جدا. يعني هو بحال الماكياج، مثابه ماكياج للرجلين،
ودابا غادي نقول لكم على هاد الوصفه علاش كنا جبدنا على هذاك العكر الفاسي. كنسى هذاك العكر الفاسي اللي كنت درته، ولكن ما بقاش ماشي داب معاه وتمزج، لا ما تمزجش، راه كيف كتشوفوا عنده واحد الحموره باهته، وداكشي ماشي ما عجبنيش، ماشي سالي. المهم هذاك البرودوي اللي انا درت، راه الفيديو ان شاء الله غادي نحط لكم الرابط على اسفل الشاشه ملي غادي تكونوا كتفرجوا في الفيديو ولا حتى يسالي. ودابا غادي نوريكم طريقه الاستعمال ديال هاد الخلطه العجيبه. هاد الخلطه انا زعما انا اكيده ان عفوا وحلات ليا انا اكيده هاد الوصفه هي غتكون ديالتي. يعني شحال من واحد غادي يقول ويلي الشماع غادي نديرو مع هادي لا، الشماع تقدروا ديروا مع زيت العود، ولا ديروا مع، المهم ديروا مع زيت العود ولا زيت ارغاني الا كان الكوسميتيك. ديروا شي حاجه اللي غادي تذوب باش كيولي بحال الكريمه، كيولي كريمه. فوالا كيولي كريمه، وراه باقي شويه سخون، هذا راه ماشي باقي شويه سخون. وكيولي زوين، كيعطي واحد الرطوبه للرجلين، وكيحيد او ميم طون شي فاش كدهنيه وفاش كدهنو ولا كدهنيه، حيت بحال انا غادي نقول لكم دابا راه يدار بالنسبه للولاد وبالنسبه للبنات، يعني ماشي مقتصر، هذا ماشي ماكياج، هذا ماشي مقتصر على غير واحد الفئه، وانما لكل شيء، ذكورا واناثا. شنو كنت كنقول؟ قلت لكم على ود هذا تقدروا ديروه دهنوه القديمات بالنسبه للبلاصه اللي فيها الفلاح وهذاك الشيء، وكديروا تقيشرات تقاشر عادي كتنعسي بهم، ولا كتديرهم غير ديك ساعه ولا ساعتين بالتقاشر، من بعد تغسل رجيلاتك عادي بحال لا ما داير والو، بحال ماشي شي حاجه. المهم كيجيو كيرجعوا الرجيلات، ما نعاودش لكم زعما من بعد غادي يبان لكم واحد القشيرات بداو كيتقشروا، اللي ما كيتقشروش ليهم رجليهم، واللي عندهم هذاك القدم، الناحيه ديال القدم التحتانيه الطرفانيه اللي لتحت، اللي اللي على هذاك المعصم، على هذاك العظم، هذيك كتكون تحت ديالها كتكون قاصحه. الا لبسنا بحال في الصيف كنلبسوا كلاكيطات، كنلبسوا هذيك كتقصح، تقدر ديري هذه ما كيبقاش هذاك الشيء، يولي الرطوبيه لدرجه ان انا دابا عندي مشكل انني ما كنحكش رجلي، ما كنحكمش بالحكاكه في الحمام ولا في شي بلاصه، ما كنحكش، ما عنديش ما نحك، رطبين بزاف لدرجه انهم كيطيبوا ليا حتى الا مشيت الا كثرت المشيان مثلا بشي كلاكيطه ولا شي حاجه اللي ما مريحاش في اللبسه، كيطيبوا ليا على وديت هاد اللعيبه اللي درت البنات. انا حيت ما كنديرش غير الوصفه ودابا غادي نوريكم كيفاش غادي نديروا طريقه استعمال. المهم انا ها هي هزيتها، غنوريكم في يديا نتوما كيف ما كتشوفوا، هي راه ملي كدهنيها كتبقى كتجمع بحال هكا كيتجمع، ولكن ولا تجمع يجمع، راه ماشي شي حاجه اللي غادي يعني هذاك الشيء المزيان خديتيه منه، يعني كديروا بحال هكا حتى بقى كتحيدوا. فوالا ها نتوما شوفوا كي كيولي، دهنوا على الرجلين. شي هاد الحبيبات اللي كيبقاو غير خليوهم، حيت مع التقاشر وهذه ما غير خليوهم ما تحيدوهمش، كيداروا فوالا بحال هكا كيدهنوا. تدهن الرجلين كاملين، تدهن حتى اليدين بحال هكا، اليد تدهنيها عادي بحال بحال الكريم. وملي كديرها كدير، انا دابا درت واحد الريحه ديال واحد الزيت عندي فيه بحال الريحه ديال العود. هذا جايبه من الصحراء، انايا ماشي جايبه انا، بلوتو جايبه ماما جابته، وانا كيعجبني ريحته، هو ارغان كوسميتيك وفيه واحد الريحه بحال العود وكتعجبني كنديرو. هو هذا اللي درت انا، نسمت به هذيك الريحه اللي درت، يعني نقدر نديرو ندهنو انني نخرج بها، ما عنديش مشكل في يدي، فهمتي، حيت كتحيد هذاك الحبيبات وداك الشيء. وبالنسبه للرجلين كديرهم وكديروا عليهم تقيشرات، وما نقولش لكم الرجيلات كي غيوليو واليديدات كي غيوليو داكشي كامل عرفتي، ما نعاودش لكم. زعما اللي لبس كلاكيطه يا ولد يا بنت يا اللي كان اللي لبس كلاكيطه، ودابا ما تقولوش لي الدراري ما كتبقاش تقولي لنا كتهضري معنا كنحشموا نتفرجوا فيك،
تحشموا نتفرجوا في لا فيديو ديالك كتبقاي تقولي لنا البنات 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 البنات. وانا دابا درت لكم وصفه ليكم الدراري، ومن بعد غادي ندير لكم ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. قالوا لي على لي برودوي ديال ماي واي ديال بالنسبه للولاد. انا غادي نشوف لكم الحاجه اللي مزيانه واللي مجربه وغادي نفيدكم بها، وان شاء الله نتمنى انها تفيدكم. وهنا كيسالي الحلقه ديالي ديال اليوم ولا الفيديو ديالي ديال اليوم، ونتلاقاو ان شاء الله في شي فلوغ قريب. وغادي ما تنساونيش بسبسكرايب وبلايك، ونتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، وباي باي.